سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كاع ملاح. صلوا على النبي وروحي ديري abonner حبيبتي، وروحي ديري les j'aime هكذاك باش نولي نبغيك ونموت عليك. البنات غادي نديروا واحد المحاجب. شوفوا هادو ماشي محاجب، حنا نسموهم مشحمه، حنا نقولها مشحمه. صحاب بالعباس اللي تعرفوها ولاية بالعباس يقولها مشحمه. صاي ناشا غادي نستعمل كيله تاع سميد متوسط، عفوا ال fin رطب، وكيله تاع الفرينة مع شوية تاع الملح. نسي نخلطهم bien كيما راكم تشوفوا النواشف، ونلمهم بالماء. الماء يكون عادي، ما يكونش حامي ما يكونش بارد بارد بارد. صاي غادي هنا كما تشوفوا نلم فيها بالماء وغادي نعركها شوية. هي هذه العجينة صراحة تبغي العريك، parce que غادي كي غادي نحلوها تشوفوا غادي كيفاش غادي تجي تهبل، تعرفوا غادي تجي تحل معكم بالخف ما تغبنكم ما والو، طريقه سهلة على ضمانتي bien sûr. هنا غادي نبقى نلمها كيما راكم تشوفوا هنا، ساعة ساعة نزيد شوية تاع الفرينة ولا من العجينة نتاعي. ما تجروهاش parce que غادي الا جريتوها مع راه الحمان غادي تغبنكم في الخدمة نتاعكم. صاي بلي كنا في المجتمع علاش كنا شوية برودة كاع ما جريها شوية ما غاديش تغبنك صح، بصح مادامنا في الصيف ما تجريهاش حبيبتي باش ما تغبنكش في الخدمة نتاعها. ديرها هكذاك بيديك هاك كيما شفتو ميما تعرك، ميما تعرك كيما هكا، ربي يحفظها ويطول في عمرها. شوفوا هنا بعد ما عركتها وطيحت لي صحتي، وبنتي راهي تلعب فوق ال potager، هي تاني كها تحوس ديري معايا ربي يحفظها. غادي نغطيها ونوجد معاكم العقدة. حنا درت رطل تاع بطاطا فورته وطحنته ما فيه والو، وانا شوية تاع الشحم، على اسمها مشحمه parce que نستعمل فيها الشحم، شوية تاع الشحم والبصله فورتها غادي نديرها على داك الشحم ونخليها تقلل bien مع داك الشحم. صاي كيما راكم تشوفوا، ونروح نضيفها على ديك البطاطا نتاعي بعد ما الشحم ذاب لي complet الشحم، والبصله تاعي تاني كتقلت. اش غادي ندير عليها؟ ندير عليها شوية تاع الملح ومغرف كبيرة تاع طماطم مصبره، طماطم تاع الخوطي هذه normal هكاك. وغادي نستعمل غادي نقلع شوية نخليه لبنتي نديرها لها صامت، والاخر ندير فيه الحار parce que هي تجي حارة. صاي يسموها المشحمه الحارة اختي تاع بالعباس تاع الغرب هذه. صاي هكذاك خلطيها اسيسي تخلطيها bien، ونولي العجينة بعد ما ريحت لي تقريبا 40 دقيقة. c'est bon هنا غادي ندير plat تاعي، حكمو plat ولا سني ولا تخدمي على directement على ال plan de travail تاعك على ال potager ولا كيما تبغي. ديري لها شوية زيت، وداك الزيت ديري شوية زيت في يديك باش ما يطغبنكش. غادي نقرصوها. انا هاد ال quantité دارت لي تقريبا 9 حبات، 9 حبات قولي 9 حبات يكونوا كبار يكونوا شابين. صاي هكا شوفي كان نقرص فيها هنايا اختي هكا، ديريهم قد قد انت ماذا بك ديريهم قد قد، وديري لهم شوية زيت من الفوقه وغطيها ب sachet وخليها تريح لك ثاني 20 دقيقة واحد الاخرى. صاي باش ما تغبنكش في الخدمة. نروح نبداو نخدمو. حكمي papier cuisson، ديري له شوية تاع الزيت، طليه كاع بالزيت هاك من فوقه، وطلي لي le tour تاع ال potager تاني كان من فوقه parce que غادي كان نحلوها. قولوا لي علاش درت papier cuisson، دخلوا لي في les commentaires علاش papier cuisson، وغادي نقول لكم انا علاش درته. درته باش كي نرفد الحبة نتاعي ما تغبنيش، ما تقطع لي، ما نقدر نرفد فيها بيدي، ما تغبني ما والو. صاي هكا درتها directement papier cuisson. غادي نسي نحلها وغادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نحلها وغادي ما تقطع ما والو، وتجيك شغل هكذاك رقيقه. يعني صراحة نقول السميد هو ثاني كمليح، السميد ثاني كيلعب دور. صاي السميد كي تشرو ما تشوفش هذاك يكونوا فيه حبيبات كحل هكذاك، malgré انا نشري تاع الميزانه ماشي تاع la boîte، ولا كنتو تخافوا شرو directement تاع la boîte هذيك تاع البركة، تجي قابصه نتاعها خضراء ال fin كاع رقيق هذاك راه مليح على ضمانتي وراه يجيكم شباب زعما اللي تكون مبتدئة. صاي شوفوا هنا كيفاش نحل فيها، حليتها juste من le tour والجناب راني نرفد فيها بيدي، غبني هنا نسيبور شوية ما قديتش نحلها bien، نرفد فيها بيدي ونحلها. شوفوا هنا كيفاش حليتها ما شاء الله. قادروا ديروا même ديروا بها الركاك هذه العجينة، ان شاء الله ندير معكم الركاك. وهنايا شوفوا بعطويتها في الجناب، راني حاسبه روحي راني نصور وال support ما راهش كاع صورت طلعته، طويتها في الجنب هكذاك. وغادي ندير شوية تاع العقدة، هذيك ال quantité اللي درتها معكم قسمتها على 9 حبات parce que درت 9. صايح بهذه حارة، خرجت حبه ماشي حارة و8 حارين هكذاك. voilà كشفني هذا ال support الله يجيبها لك علينا هكذاك. شوفوا كيفاش وغادي نرفدها directement، شفتوا ما تغبني ما والو. درت شوية زيت في الطاجين تاعي وغادي نحط عليه الحبة نتاعي ونخليها طيب على غرضها. النار انا ما نزيد لهاش باش طيب لي من الداخل، باش ديري feuilletée تولي لي feuilletée. شوف كيفاش تطلع لكم، كي تطلع لكم هكذا تعرفوا باللي راهي ناجحة. c'est bon مادام كتفرجي اختي روحي ديري j'aime، روحي ديري j'aime حبيبتي. اللي جيت معايا نقولها مرحبا بك، روح دير abonner، مرحبا بك في العائلة نتاعي. شوفوا غزلت لك كيفاش تجي، شهيتكم في الجنة. سمحوا لي الله يتوحم غير تخرج ما تفرج، سمحي لي اختي. ربي يحفظكم، ربي ينوركم. ما تنساوش تدخلوا لي les commentaires تاعكم تحت. سلام.